قبل في الدولاب كانت مهزوز علينا مش فهمت. الناس تنضبط. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، pour la reconstruction. ان شاء الله، ان شاء الله سي الراجل، ان شاء الله، ان شاء الله بقدرة. لا، نحن الشعب التونسي كله معاك وفرحانين ياسر. والله من الخدمه، جيت من الخدمه كلي نسلم وكلي يعني. ما كنا نستناو في الشخص اللي باش يقول برشا اسرار اللي هي في الخفاء، ما حبوش يحكيوا عليها وقاعدة ديما في الخفاء. لا، هي قال ça fait un mois et demi تو، قال شكري بالعيد نتاع قال فما مش مفاجأة. لا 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 لا، مفاجأة مع القيادي، معناها قيادي، وسمى قال فما حكومة ضد بقيادة كمال الطيب، قال ليش شكري بالعيد وكل شيء. اما اسمعني، قالت في التونسية في جريدة شوية هكايا، معناها شوية هكاك شوية وتعدت هكايا، اما فيديو معناها مسيت الفلس ومسيت الفلس الكل. هشام من جمال. معناها الشعب التونسي كان يستنى توضيح وتأكيد. ومشيت للدار غادي في تونس وباردو، فرقة باردو. رئيس مركز باردو صح. مشيت خرجت تليفون مسكر.